va traiter les provisions pour dépréciation des créances clients. Donc, qu'est-ce que signifie les provisions pour dépréciation des créances clients? À la fin de chaque année, tu connais un portefeuille composé de plusieurs clients. تنجيو كل واحد تنديرو معاه un entretien tête à tête. Bien sûr, les clients sont des clients douteux ou litigieux, c'est-à-dire les clients qui ne sont pas ordinaires. Les clients اللي غادي يكونوا عندنا معاهم des problèmes. ماشي اي واحد تنتسالو الفلوس، ça veut dire بان غادي نديروا ليه هذا لو تريتمون هذا. هذا لو تريتمون ديال لي بروفيزيون porte uniquement sur les clients à problème, c'est-à-dire les clients non ordinaires. Les clients اللي هما un client normal ما غاديش نهضروا عليه. Donc هادو des clients qui représentent certains doutes ou عندنا معاهم ان ليتيج، يعني يا تنشكوا فيهم انهم ما يخلصوناش ولا عندنا معاهم ان ليتيج اللي هو نزاع. دونك باغ اكزومبل هذا لو كليون ا تنتسالوه في ليكزارسيس ان موان 1، يعني العام اللي قبل العام اللي فات تنتسالوه 14000. الحدود الساعه في ان عطانا واحد 2000، يعني بقينا تنتسالوه 12000. وديجا العام اللي فات فاش درنا الكالكول ديالنا لقينا باننا غادي نضيعوا معاه، واخا غادي يعطينا فلوسنا غادي نضيعوا معاه في 3000 درهم. تيدخل الاكزارسيس جديد تنعاودوا نجلسوا معاه وتندويو معاه على لونسيان كريونس ديال 14000 شحال غادي يعطينا لنا، وتنخرجوا بواحد ليستيماسيون ديال ان. تلقاو راسنا باننا غنلقاو بان بورتي لا بروفيزيون ا 60%، سيتادير كنا معولين غنضيعوا معاه في واحد القيمه، دابا بوتيتر غادي نضيعوا معاه في كثار. سيتادير في ان موان 1 كنا تنقولوا غادي نضيعوا معاه في 3000 درهم، وكنا تنديروا واحد ليستيماسيون ان تحسن الاوضاع ديالو ويخلصنا، ولكن في ليكزارسيس ان تيتبين لنا بان راه حتى هذيك 3000 اللي كنا تنتوقعوا غادي نضيعوا فيها غادي نضيعوا معاه في كثر، ويقد ما يخلصناش كاع. دونك هنايا هذا هو لا بروفيزيون ان موان 1 و ليستيماسيون ان. دونك هنا تيكون عندنا ان اكزارسيس بحال هذا لو جونغ هذا. نتوما ديما غادي يكونوا عندكم واحد جوج ولا ثلاثه باغمي هاد لي 5، حيت هاد لي 5 اللي حطيت انا هنايا هما لي 5 كا اللي كاينين في لي بروفيزيون كليون. دونك نشوف شنو هو لو ترافاي دوموندي. ديما لو ترافاي دوموندي تيكون هو باسي لي زيكريتور de provision. Donc باش ندوز لي زيكريتور de provision، donc je trace un second tableau. دونك هذا هو ليكزارسيس اللي عطاوني، تندير طابلو جديد. اشنو فيه؟ هذا الشيء اللي حطيت انايا بوغ لو مومون هنايا هو اللي عندي هنايا. لي كريونس تي تي سي ها هما، الريغلومون ان هو هذا، و لي بروفيزيون ان موان 1 هما هادو. اشنو تزاد ليا هنايا في هذا الطابلو؟ عندي لي كريونس تي تي سي، عندي ريغلومون ان، عندي لو سولد تي تي سي، وعندي لو سولد اور تاكس. لو سولد تي تي سي هو شحال بقيت نتسال الكليون، شحال كنت تتسالو شحال عطاني. دونك لو سولد تي تي سي غيكون هو لا كريونس تي تي سي موان لو ريغلومون. لو سولد اور تاكس هو لو سولد تي تي سي ديفيزي بار 1,2. دونك غادي نشوفو لا ميثود دو كالكول باش نحسبو لا بروفيزيون ان، هادي اللي خاصاني هنايا. تناخد لو سولد اور تاكس multiplié par le taux. شنو هو لو طو؟ هو لو طو اللي عطاونا هنايا في ليكزارسيس. وباش نحسب لا بروفيزيون ان موان 1، ها هي لا بروفيزيون ان موان 1 عطيتها لكم في لي دوني، تتكون عندنا في لا ماجوريتي ديال لي كا تتكون عندنا، ولكن باغفوا الا فاتوا تطلبوا منا اننا نحسبوها، عقلوا على هاد لا فورمول مزيان. الا كان لا بروفيزيون ان تتحسب على لو سولد اور تاكس فوا لو طو، راه لا بروفيزيون ان موان 1 تتحسب على لا كريونس هادي تي تي سي ترجعوها اور تاكس، لا كريونس ترجعوها اور تاكس ملتيبلي بار لو طو. علاش؟ لان هاد لي بروفيزيون ان موان 1 ولا بلوطو لي بروفيزيون ان امتى حسبناهم؟ كنا تنتسالو دخل العام عطانا شي حاجه عاد حسبناهم سيور لا باز ديال لو سولد. اما هادو فاش غادي نبغيو نحسبوهم، علاش تناخد لا كريونس اور تاكس؟ حيت ما غيكونش عندي ريغلومون.
انا الا كنت في ليكزارسيس ان موان 1 تنسالو 14000 راه ما عطاني والو. دونك واخا نبغي نقص ريغلومون غنقص زيرو، سكيفي غتبقى عندي لو سول تي تي سي ولا كريونس تي تي سي. نقسمو على 1,2 غادي نلقاو multiplié par le taux غادي نلقاو la provision N. Donc c'est pas important هنايا pour le moment. نشوفو حنايا الكالكول ديالنا. Donc pour le client A شحال تنتسالو 14000 عطاني 2000. شنو هو لو سول تي تي سي؟ 14000 نحيدو منها 2000 بقيت تنتسالو 12000. شحال هي اور تاكس؟ 12000 ديفيزي بار 1,2 غتبقى 10000. باش نحسب لا بروفيزيون ان شنو قلنا تناخدو؟ لو سولد اور تاكس هو هذا اللي عندي ملتيبليي بار لو طو. شنو هو لو طو؟ غادي نرجع لي دوني وغادي نشوف ليستيماسيون ديال ليستيماسيون ان بور لو كليون ا. تيقول لك بورتي لا بروفيزيون ا 60%. فاش تلقاو كلمه بورتي لا بروفيزيون ا 60% غترجعوا لو سولد اور تاكس وغادي تضربوه في 60%. دونك 10000 في 60 مقسوم على 100 غتعطيني 6000. اشنا هو الغياجستمون؟ الغياجستمون الا كانت لا بروفيزيون ان كبر من لا بروفيزيون ان موان 1 راه عندي دوطاسيون. الا كانت عندي لا بروفيزيون ان صغر من لا بروفيزيون ان موان 1 عندي غوبريز. باش نسهلو حنايا الكالكول اش تناخدو؟ غناخدو ديما لا بروفيزيون ان غنقص منها لا بروفيزيون ان موان 1. خرجت بوزيتيف غنحطها في لا كولون بلس، خرجت نيجاتيف غادي نحطها في لا كولون موان ديال لي غوبريز. نجي دابا لهنا 6000 ناقص 3000 بقات 3000 بوزيتيف، دونك غادي نحطها هنايا 3000. نجي ندير لو ميم طرافاي بور لو كليون بي. الكليون بي تنتسالو 50000. دونك لو ريغلومون عطاني 14000. شحال بقى بيني وبينو؟ لو سول تي تي سي 50000 نحيدو منها 14000 بقات 36000. 36000 نرجع اور تاكس ديفيزي بار 1,2 غتعطيني 30000. باش نحسب دابا لا بروفيزيون ان تناخد لا فورمول لو سولد اور تاكس اللي لقيت فوا لو سولد اور تاكس فوا لو طو. شحال لو طو؟ تيقول لي بيرت بروبابل هي 10%. دونك اتونسيون سمعوا، فاش تتلقى بورتي لا بروفيزيون ولا كلمه بيرت بروبابل تتمشيو نيشان تاخدو هاد لو طو ا ملتيبليي بار لو سولد اور تاكس. دونك 30000 في 10 غتعطيني 3000. نجي ناخد لا فورمول اللي عندي هنا البروفيزيون ان موان بروفيزيون ان موان 1. 3000 نحيد منها 7000 غتعطيني ناقص 4000. غادي نجي لا كولون ديال الموا وغنحط 4000. هادي راه بلوس 3000 هادي موان 4000. بلا ميم مانيير ناخدو لو كليون سي. لو كليون سي لو كليون سي 90000 عطاني 18000. دونك 90000 موان 18000 بقيت تنتسالو 72000. نرجع اور تاكس. اور تاكس ديفيزي بار 1,2 غتعطيني 60000. 72000 مقسوم على 1.2 تعطيني 60000. اتونسيون هذا ما كانش عنده بروفيزيون في ان موان 1 يعني زيرو. نجي لا بروفيزيون ان هنا عاطينا واحد سي فولي ان بتي بياج. تيقول لك اون اسبير ريكوبيري 70%. قال لك هاد الكليون هذا غادي نرجعو معاه 70%. حنا ما تنقلبوش في لي بروفيزيون شحال غادي نرجعو معاه، تنقلبو في شحال غادي نضيعو معاه. بحال هنا قال لك بورتي لا بروفيزيون ا 60% دونك غنضيعو في 60%. هنا بيرت بروبابل يعني نسبة الضايع المحتملة 110%. اما هنا شو لو بياج كيفاش داير؟ تيقول لك اون اسبير ريكوبيري 70%. تيقول لك غادي نرجعو 70%. حنا ما تيهمناش شحال غادي نرجعو، تيهمني في شحال غادي نضيعو. دونك الا قال لي غنضيع
70% بلوتو قال لي غادي نرجع 70%، تنقول انا غادي نضيع في 30%. دونك اتونسيون، تلقاو بورتي لا بروفيزيون بيرت بروبابل تخدموا بلوتو. فاش تلقاو كلمه اون اسبير ريكوبيري خذوا 100% حيدوا منا لو طو كون اسبير ريكوبيري باش تبقى لينا لا فالور ديال لا بيرت. دونك هنا عندي 30%. لو سولد اور تاكس هو 60000 في 30% غيعطيني 18000. 18000 نقص منها زيرو غتبقى 18000 بوزيتيف، غنحطها في لا كولون بلس. لو كاتريام كليون تنتسالوه 70000 عطانا 10000، دونك بقينا تنتسالوه 60000. نرجعها اور تاكس 60000 ديفيزي بار 1,2 غتعطيني 50000. نرجعوا ليستيماسيون، تيقول لك هاد لو كليون انسولفابل بيرت ديفينيتيف. فاش تلقاو كلمه كليون انسولفابل تنجيو اوتوماتيكمون هنايا تنقولوا ما بقى عندنا لا بروفيزيون لا والو، زيرو. هذا ما تنتوقعوش شحال غادي نضيعوا معاه في ليكزارسيس ان. علاش؟ لان غنضيعوا معاه في لا فالور كامله. هنا فاش تيقول لك كليون انسولفابل سيتادير ان كليون اللي هو اون سيتوياسيون ديسيزي ولا صافي ديفينيتيفمون ما بقاش غادي يخلصنا. دونك تسمعوا كليون انسولفابل ما كايناش لاش غادي نحسبوا لا بروفيزيون. زيرو موان 15000 غتعطيني موان 15000. فين غادي نحط 15000؟ غنحطها في لا كولون ديال موان. ناخدو، انا هنا راه درت لكم كل واحد كل كليون درتو افيك اون كولور باش تشوفوا لي دوني ديالو كيفاش دايرين، الخدمه ديالو كيفاش دازت. ومن بعد هنا غادي تشوفوا لونجسترومون ديالو تا هو راه دوزتو بلا ميم كولور باش كل واحد يبقى باين لكم كليرمون اشنو طرا عنده من الكالكول حتى لونجسترومون. دونك نشوفوا لو ديرنيي كليون. 28000 عطاني 4000، دونك بقيت نتسالو 24000. نرجع اور تاكس صافي 20000. 24000 نقسم على 1.2. هذا ما كانش عنده اون بروفيزيون في ان موان 1. نجيو نشوفو ليستيماسيون ديالو. قال لنا كليون انسولفابل. فاش قلنا بحال لو بروميي كا اللي قبل منه، فاش تسمع كلمه انسولفابل ما تنحسبوش لا بروفيزيون ديال ان. زيرو موان زيرو دونك ما كاين والو. غادي تقولوا لي شنو هو الفرق ما بين الكليون دي والكليون او. الكليون دي كان عندنا معاه في ان موان زان العام اللي قبل كان عندنا معاه دي بروبليم سال به المطاف معنا انه ما بقاش غادي يخلص. اما هذا كنا تنتسالوه حتى ما بقاش، ما عندنا معاه لا مشكل، ما عندنا معاه استيماسيون، حتى ما بقاش غادي يخلص انسولفابل ديفينيتيفمون. بحال قلتي كنا تنتسالو عادي مات. باغ اكزومبل في لو كا ديال لو ديسي تنجيو هذا الكليون هذا ما كانوا عندنا معاه لا بروبليم لا ليتيج لا والو، يعني ما كناش تنتوقعوا منه انه شي نهار ما غيخلصناش. حتى تيجي واحد النهار تيقول لك ستوب، ما بقاش غادي يخلص، مات، مشى برا، سد، ما بقاش. دونك هنايا تيتسمى هذا ان كليون انسولفابل دان سول كو. عقلوا عليها، هذا كليون انسولفابل واحد كان عندك معاه بروبليم ومن بعد ما خلصكش. ها هو كانوا عندنا معاه دي بروبليم في ان موان زان، كنا تنتوقعوا انه ما يعطيناش واحد 15000 وفي الاخر ما عطاناش. هذا ماشي مشكل، تنسميو كليون انسولفابل. اما واحد ما كنا تنتوقع عنده حتى شي حاجه، ما عندنا معاه لا استيماسيون لا والو وما بقاش غادي يخلصنا، تيتسمى ان كليون انسولفابل دان سول كو. كليون انسولفابل دان سول كو، دقه وحده. دونك هذا هو لو طابلو اللي عندنا. خرج لينا بوغ الكليون ا دوطاسيون، بي روبريز، سي دوطاسيون، دي روبريز، E ما عنده لا دوطاسيون لا روبريز. On passe aux enregistrements comptables. Donc pour le client A لقينا بان عنده une dotation.
شنو هو l'enregistrement comptable ديالو هو هذا dotation d'exploitation de provision pour dépréciation des créances clients 6196 مع 3942 provision pour dépréciation des créances clients شحال عنده هنايا 3000 دونك تندير هنايا 3000 دونك le client اللي عنده uniquement dotation احنا دوزنا ليه دوتاسيون هو ا درنا هنايا اون روج احنا درنا ليه لونجسترومون تا هو اون روج نجي للكليون بي الكليون بي حسبنا لقينا بان عنده اون روبريز دو 4000 روبريز دو 4000 تنجي تنحطها هنايا 4000 اشنا هي لا روبريز لا روبريز هي لانفيرس ديال ليكريتور ديال لا دوتاسيون هاد الكونت بروفيزيون بور ديبريسياسيون كليون اللي تيكون هنا في الكريدي هو تيولي عندي هنا في الديبي لو ميم كونت وهذه اللي هي دوتاسيون تتبدا بلا كلاس بنيميرو دو كونت 6 ستادير في لا كلاس 6 ترجعها تتبدا ب7 باش تمشي مع لي برودوي هذه دوتاسيون تنحيد 6 تندير بلاصه 7 تتولي روبريز الدوتاسيون في الديبي مع البروفيزيون في الكريدي هذه دوتاسيون الروبريز في الكريدي مع البروفيزيون في الديبي هذه هي l'écriture de reprise. Je passe au client C. Le client C, شنو هو الفرق ما بين الكليون C مع الكليون أو B؟ الفرق بيناتهم إلا شفتو هنايا ما كانش عنده une provision في N-1. ما عندوش لا بروفيزيون في N-1 ça veut dire بأن هذا الكليون ما كانش مكلاسي كوم دي كليون اللي هما دوتو و ليتيجيو يعني في العام اللي قبل ما كانش هذا الكليون تنعتبروا ان كليون ا بروبليم دونك ماتنون il faut le reclasser تنديروا ليه هاد ليكريتور دو روكلاسمون سيتادير الكليون ما تيبقاش ان كليون نورمال ترجعوا ان كليون دوتو او ليتيجيو منين تنجيب لا فالور ترجع لا كريونس ديالو تي تي سي لا كريونس تي تي سي تنجي اللي عندي هنايا بيان سور هنايا في الطابلو و تنحطها هنا 90000 Après, عاد تندير لا دوتاسيون اللي هي 18000 دونك pour le client C عنده جوج ديال لي زيكريتور سي الكليون A عنده وحده الكليون B عنده وحده الكليون C عنده جوج علاش عنده جوج لانه ماشي قلنا ماشي بحالو بحال A ou le B ما كانش عنده une provision c'est-à-dire ما كان في N-1 c'est-à-dire ما كانش un client douteux ou litigieux هادو ديجا دي clients douteux ou litigieux أو B هذا ما كانش دونك أول حاجة تنكلاسيه في الكاتيجوري ديال لي clients douteux شكون هما لي clients douteux تنحيد لهم واحد من النيميرو دو كونت ديالهم و تندير في بلاصتو 4 دونك client عادي client à problème on passe au client D هاد الكليون دي كنا درنا في لي كالكول خرجت لينا بان عنده روبريز ياك وفي لي دوني عطينا بانه انسولفابل روبريز انسولفابل دونك هذا عنده جوج ديال لي زيكريتور شنو هما جوج ديال لي زيكريتور وحده فيها روبريز ووحده تنسميوها اكريتور دانسولفابيليتي Je répète, reprise, insolvabilité. Le reprise, شحال تنحطو قدامها؟ تنحطو هاد لا فالور اللي لقينا هنايا 15000 ها هي 15000 Pour le reste ديال l'enregistrement تنجي تناخد لا كريونس غادي نرجع للكالكول ديال الكليون دي تنجي لو سولد تنجي لو سولد هنايا اللي عندي تي تي سي شحال هو 60000 تنحطو هنا تنقسم على 1.2 50000 و تي في 10000 دونك هاد الكليون دي اللي حسبنا ليه 15000 في لا روبريز راه قالوا لنا بانه انسولفابل شنو هي انسولفابل يعني ما بقاش غادي يعطينا كاريمون اشنو ما بقاش غادي يعطينا راه كنا تنتسالو 70000 عطانا 10000 بقات بيننا وبينو 60000 هي اللي ما بقاش غادي يعطينا دونك هاد الكليون هذا غادي نضيعو معاه في 60000 اون فان دو كونت غادي نضيعو معاه في 60000 كنا حاسبين بان غادي نضيعو معاه في 15000 تنديرو لا روبريز باش نحيدوها
pour l'annulation. عاد تنديرو constatation de la perte définitive. عقلو هنايا جوج ديال الحوايج. هنا هذاك الكليون سي هنا راه تتكون لا فالور تي تي سي وهنايا تي تي سي. حتى هنايا هاد الكليون دوتو و ليتيجيو تنحطو قدامو لا كريونس تي تي سي. جونشين بلا ميم مانيير غادي نشوف لو ديرنيي كليون اللي هويا الاو. الاو ما بقينا عنده لا غوبريز لا دوطاسيون دونك وهو حتى هويا انسولفابل. الا كان الكليون دي عنده جوج ديال لي زيكريتور وهو انسولفابل، هذا عنده غير وحده. علاش عنده وحده؟ الا شفتو معايا هادي بحال هادي تقريبا، غا هنايا كليون دوتو هنا كليون وهنايا تنبدلو هاد 6182 ب 6585 دونك نقدروا نعتبروا هادي هي هادي. دي الكليون دي زايد على الكليون او بهاد ليكريتور ديال الغوبريز. علاش؟ لانه هو عنده هاد ال 15000 هذا ما عندوش غوبريز دونك اون سو كونتونت بار اونيكمون بار هاد ليكريتور اللي عندنا هنا وغنخدموها حتى هي كما خدمنا هادي. شحال تنسالو في لا كريونس في لو سولد تي تي سي 24000. تنجي هنايا تنحط 24000 تنقسمها ها يديروا عقلوا عليها حتى هي تي تي سي ديفيزي بار 1.2 غتعطيني 20000 دونك لا تي في هي 4000. قلت الفرق ما بينه وما بين هذا هو ان هذا كان كليون دوتو عاد ما بقاش غادي يخلصنا. هذا تيتسمى بيرت دان سول كو. كليون عادي ما بقاش غادي يخلصنا. الكليون اللي كان عندنا معاه بروبليم وما بقاش غادي يخلصنا تيكونوا في جوج ديال لي زيكريتور، وحده غوبريز وحده بيرت سور كريونس. اما اللي تيكون ايريكوفرابل لا كريونس ديالو تكون ايريكوفرابل دان سول كو تتكون عنده اون سول اكريتور. دونك كوم سا غادي يكون عندكم هنايا لابليكاسيون. الكليون ا ها هو اون روج، الكالكول ديالو اون روج، لونغوجيسترومون ديالو اون روج باش تتبعوا هادشي مزيان. الا مشيتو للكليون بي، الكليون بي ها هو ليكزارسيس ديالو اون فيغ، الكالكول ديالو اون فيغ، لونغوجيسترومون ديالو تا هو دايز بلو فيغ اي انسي دو سويت. دونك جو ريبيت في الامتحان ولا في اي اكزارسيس غادي ترجعوا ليه غادي يعطيكم هاد الطابلو هذا بهاد لا مانيير وانتوما غادي خصكم ديروه بهاد لا مانيير. انا عطيتكم هنايا 5 كا. شنو هما هاد لي 5 كا؟ هادو هما كاع لي كا اللي كاينين في لي بروفيزيون كليون. نتوما غادي تسناو يعطيوكم جوج ولا ثلاثه من هاد لي 5 كا. دونك il faut s'attendre à tout. دونك اللي غيميتريزي هاد لي 5 كا راه غادي يعرف لونسوم ديال لي كا كاملين كيفاش يدوزو. اي بون شانس.